بالنسبة للتوقيت الاخوان اللي كتدوز الثلاجة عاد باش كتقطع، حيت شحال من واحد مثلا كيكون الثلاجة يلاه مديماريها، كيبقى جالس كيتسنى، كيسحب واش يعني كتقطع هي بالوقت. يا الاخوان، الثلاجة ما كتقطعش بالوقت، كتقطع بالبروده. من كتوصل لداك البرودة اللي ضبطتيها عليها انت هنا، كما شرحت لكم في ال reel اللي قبل، من كتضبط على واحد البرودة كتوصل لذاك البرودة كتقطع. الا ما وصلتش لذاك البرودة، واخا يبقى بينها وبينها غير درجه حرارة وحده، عمر داك الثلاجة تقطع. يعني لما كانش واصله لدرجة التبريد اللي انت مريقله عليها، عمرها تقطع. يعني ما عندها حتى شي علاقة بالتوقيت. تقدر مثلا الثلاجة نفترض يلاه شريتيها ولا يلاه درتي لها prise، كانت قاطعه، كانت طافيه، تقدر دوز مثلا واحد 3 السوايع، 4، 5، 6، على حساب واش كاين الصهد، واش في البرد، واش الباب ديالها خليتوه مسدود، واش بقيتو كل شوية كتحلوه، فهمتي؟ هذا هو اللي كيدير الفرق. المهم الثلاجة الاخوان ما كتقطعش بالوقت، كتقطع بالبرود.